وعملت في التدريس وعملت في الصناعة وعملت مستشار للمؤسسة ناسا الأمريكية في إطار محركات سفن الفضاء في مرحلة طويلة وأبحاث كثيرة في هذا الإطار. وعملت في التدريس وعملت في الصناعة وعملت مستشار للمؤسسة ناسا الأمريكية في إطار محركات سفن الفضاء في مرحلة طويلة وأبحاث كثيرة في هذا الإطار. الشخص لغط حول هذه المسألة؟ حول هذه المسألة. نعم. فهم خطأ ربما. فأنا لم أقل ولم أكتب أن أنا كنت بعمل في وكالة ناسا الأمريكية. نعم. هذا لم يحدث. طب كويس إن حضرتك توضح. أنا لم أعمل في وكالة ناسا الأمريكية ولم أكتب هذا، وليس في يعني السي في اللي بيقولوا يعني زي ما بيقولوا أو يعني السيرة الذاتية لي ما يثبت أني كنت أعمل في وكالة ناسا.